حنت قال نستيتي قبل باند حد أفكرت كخوينا أزوم لما أنتي حسال كازمت أخونا بتات كمل كتريلا قبل ما أوان زمسرته فقرة وركبات بزح كزي نفقرة رحيو الكات تدمدم ولا ما يكون ويدما ملو بملو لبخا هيبكا زي سبر سبيلن وي زي كحد سبيلن الكاك تحسب يتخلن إذا قبل باز أفكرت قال نستيتي ندحر ملكتا تاريخها فريد كياكن أزوم صعبينات زياتهم كبهيوتكا نكوتو وين كيقات مخات كبرلو عدل زل عليه خونلو سلاز زوم بارتات زياتهم ندحر هاللي خوينو إذا قال نستيتي قبل با تدليك يا مالتيو حبير كان كسع موداتات صناحيها إذا فيديو لايك بمقبار أب كومنت ناتهم دمان قعد حنا بمتصاخب مبال جمرو لي سناين كتتل هذا قال نستيتي قبل با ندحر أفكراتك خوينا فتاوي تصبقك تخون هذا كل سبب فتاوي تصبقك كم زحنا إذا مثل حقي يترفوا مو متصام الدخام تخاب زحنا جرز اللوا زحنا جرز تجبروا سبات يترفوا مو ترى زحنا محازة خاقاسي ناتك تصبق كم زدلي إذا مثل ولا ونكم عينة مثل إذا رأيك بجتو ما نمسب صلت زي هالليكا هم جت كريكا يخلنا أبوان تصبق ساعات كمالتي إذا قبل لبات تفكر قال نستيتي فليزة بلاجن أبوان تصبق أبزجت مكة أوان قبل با سيلبريتد تكبر حقوسا كاب قالادي قبل بان مفلاي زي تتقملا كله أب حقي خمسة مسرته فنتو يلو نكرأ التقبريا ناتك حقوس مالت ناتا حقوس كم زخانة تصبق سلت تفلت ويكم ومسيلو سلت زردة نسخة تصبق أبزجت مكة الساعات لعلمت أن حقوس تتخون إذا نجار زدما فنتو يلو أب جاتsa كرأ تستوعلو بتكبارا لعلمت أن مخبريت قال لك مش تصبق نجار حاجات مكة خلوسي استفلي نجار بمقبر كل جزء مثلاً أتكأ خلأ دما مسخة جلسة تحول وشتا بعمقات نكتفلتو تكبركا إذن قبل بنزي فكرادك أنستو بقالن بزح نيفقرق علاتي الزارباي أبوش تنزلو درخمتان أبوش تنزلو تصبوط نكارقونن بتقالالي هيوتن خمي خير كم زلو مفلات جن وي مزراب جن زخبدن دك أنستو بزحاتيه طلق إلو كفلتك تدلو يسابلو حقي كترح قوزي تدلي أبيوت كأتيو أفتناتك من قدي بحبار كتسقومو تدلي عينت سبلو وشتين دحر فليت إني كأربن إلكا تأمن مو كقراربكم زخل نجار بمولو أمنقوهم نكفتر تقبر إتا قبل بات تفكر قال نستيتي منم كالكوليت تقبرو نجاري بلان وشتا بستسمع لك قلت صوينا نبخات متز بعمقات نخد فلت آدم ما تقبركا إذون حسيبات اللو قال زي كونس بكا أبيوت أزقت موا سمعتها وزقبروا زحقسوا كمون زحزنوا نجارات بمولهم مسمت أمد داخوينا كتعللهم كلا فخص زبالة سمعت كسمعها سلازقبروا انكي حسبته بتلقات ناتا نايوشت سمعت نكتفلتو رغمتان نكوغونا ندما بقبيلاك تردأكات فتن سلساي فتحاو زخونة تسلقيه لما نقوهم فتحاو زخونة كلكم خلقوا قلا متسامدي من سعارة من تعوته بزبل اليوم أمانقوم تشوش زفترو قال نجار حماك فتر كلهم منقوم كي سعرني كسع موداتا شمتي تعتقه خمقته كي تسعرني ويقرتها كي حتى كسع موداتا عنون شمتي عتيرة بس نسرعك خمقتها لني إزوي مبزحتي جزي أبي منقو متعمدي زرقة من سعارة من يقرتها بلا من قدمو دخمة من قدمو دولة بزت فأخم ولك زي كونسي بزودكم ولك مفتتها ويدما نكت سعارو متعر ايو مبزحتو جزي زرقنا بزت فأخم ولك تقوداي نكفتح وشتا كفت تقبر نمزرراب التزاربو نقار دما قبول نمكبار ريدي يعني نحرت فوتوكا كاباها كتريح أصلا زي تدلي أمانقوهم زفتارو نقارات بمولهم كقراربهم يا تدلي خبيت نقارب زفتارلو ساعاتو كانسي وشتاس كفت جيرا كتسمعكا وي التزاربو نقار فتحاول بمخان كتقبلك تريعيها أتن زي فكرة دك أنستيتن تفلتوانيكم أنا أشتي نقارات فيكم مقاس لعلمت أن أجريسيف يخونامو بلوك بمجبار كاباها خلت سلسة ورحي بمدفع سومن كلتا سومن بلوك بمجبار بهم زيهم تقوداي تفتحوه مستسعر كمسرقيت وي سعيرة يزبل سمعت مستسمعة نباخا ممتعت تجمر مالتي سلازي فتحاو زخونة تسلقي أمانقوهم كلي أتكبر إتا تفكرتكو على نستيتي رابعي دما مولو من النت كاتقبلو إذا قال زي بخمي تفلتو مسلكا ويزي كم استقبلتون كم زي تقبلتون بخمي ترقاقت مسلكا أو اشتغى بزي سمعك سمعت حابيركم كتخونوا خلهم سلام بقى مرققا نيكا مش واشتغى دلدل زبالة عينة سمعت
ዝስምዐካ ተኾይኑ ውሽጥኻ ሙሉእ ብምሉእ ተቐቢላቶ እያ ማለት እዩ ክትስከፍ ኣይትገብረካን ናይ ሎሚ እኒኻ ፍቕራዊ ዝምድናኮ ኣካሎም ብደመዮም ዝፋለጡ ንፋለጥ ኢና ኢሎም እዮም እውን ዝሓስቡ ግን ድማ ኣብቲ ትኽክለኛ ናይ ውሽጥኻ መንነት ኣብ ምዝራብ ግን ይሰኻኸፉ ከምዚኣ ተይላት ንኽትጸልአኒ እያ ከምዚኣ ክትተገይራ ክወርዳ እየ ካልእ ወዲ ክትርኢ ክትጅምር እያ በቃ ዘይብልዎ ዘይፈርሕዎ ነገር የለን እዚ ካብ ልቦም ብዘይምቅርራቦም እዩ ኣብ መንጎኦም ትኽክለኛ ዝኾነ ፍቕሪ ስለዘየለ ዝሰኻኸፍዎ ነገር ንክበዝሕ ይገብር እታ ተፍቅረካ ጓል ኣንስተይቲ ተርእካ ምልክት ግን ሙሉእ ብምሉእ ሙሉእ መንነትካ ተቐበለ እሞ ንስኻ እውን ሰላም ይስምዐካ ምስኣ ክትከውን ከለኻ ውሽጥኻ በቃ ቅልል ይብሎ ምንም ነገር ክትሓብኣ ኣይትደልን ኢኻ እቲ ራብዓይ ድማ ናብ ዓለማት እትወካ ጓል ኣንስተይቲ ከምዚኣ ተፍቅረካ ጓል የላ እዚ ማለት ከምዚ ዓይነት ደቂ ኣንስትዮ ብዙሕ ግዜ ክጉዳኣ እንድየ ዝርኢ ግን ካብ ልበን መፍቀርቲ እየን በቃ ኩሉ ነገር ቶሎ ቶሎ ኢሉ ተዘይኮይኑ ዘይፈትዋ እዚ ማለትስ በቃ ምስ ቤተሰባ ተፋልጠካ ምስ ዕራኽታ ተፋልጠካ ብዛዕባኻ ፅቡቕ ነገር ክውጋዕ ሓቢራትካ ክትርአ ኩሉ ነገር በቃ ኣብ ናቲ ዓለም ውሽጢ እትው ኢልካ ከምቲ ንሳ ትፍለጦ ትኽበሮ ስኻውን ኣቲኻ ክትክበር ክትፍቶ ዘይትገብሮ ነገር የብላን እዩ እንድሕር ካብ ቤተሰባ ዘመዳ ተርሕቐካ ናብ ገዝኣ ክትወስደካ ብፍላይ ድማ ምስ መሓዙታ ክተፋልጠካ ትስከፍ ትርዕድ መሓዙት ኮይና ናበለት ትሸፋፈኖ ተኾይና ብዘለኩም ፍቕራዊ ህይወት ርግፀኛ ኣይኮነትን ማለት እዩ ኣባኻ ተሰጎ ወይ ትጠራጠሮ ዝኾነ ዘይተቐበለቶ ሕማቕ ነገር ኣሎ ማለት እዩ ሙሉእ ብምሉእ መንነትካ ተቐቢላ ኣፍቂራትካ ሓቢርኩም ከም ትቕፅሉ ክትቅበል ከላ ግን ናብ ናታ ህይወት ሙሉእ ብምሉእ እያ ተእትወካ እዚ ጥራሕ ኣይኮነን ኣበይ ከም ትውዕል መጻእታይ ከም ተሓስብ ኣብ ህይወታታ ይግበረሉ ምንም ዝጠፍአካ ነገር የለን ይትረፍ እሞ ናይ መጻኢ ናይ ሓንቲ መዓልቲ ውዕለ ኣኳሲ ብስነ ስርዓት እያ ተረድአካ ኩሉ ነገር ንክትፈልጡ እያ ትገብር ከምዚ ዓይነት ጓል ኣንስተይቲ ማለት እዩ ተፍቅር ስለዚ ኣብ ናታ ዓለም ኣቲኻ ከም ድሌኻ ክትከውን ምንም ዘይትኽልክለካ እንድሕር ደኣ ኮይና ካብ ልባ ዘፍቀረት ጓል ኣንስተይቲ እያ ማለት እዩ እቲ ናይ መወዳእታ ድማ ናትካ ነገር ተቐድም ጓል ኣንስተይቲ ተኾይና እዚኣ እውን ተፍቅረካ እያ خذ معلت مرخابكم زي كونسي دحرخ عندي ساعات تراخيبكم ويد ما تاي مسرحة تراخيبكم يو وترو انك تراخبوا وي تصبوا زين ختحلفوا تزيخونون علامهم من مسخع كتبلو التتكبروا من نجارات دحر احليو كان مزوم تكبارات زياتهم بزحات قدات يلوا كوي بزحات نجارات مالت نبكلك خيدي لا تحسب تخون مجمرة سرحي لا تحسب تخون كتفكر خلاقن ملو بملو اتناتا دليت ويد ما بروغرام تأمو ناتكا قداي تقدم مالت تقدفو يا مالتي يخونا انتناتا قداي كن اب هيوتا ناتكا قداي تقدم تخوينا كن الراخب كتبلا خلخا قدم كنادم الشي لانا باخات تبزق تخوينا ابوشت ازلو نافقوت ناباخاز دفاف عند حردا خوينو كم دلله خاك ترحبا عينت تخيل قوالن السيت عند حردا خوينا ምንም ዘይግድበካ በቃ በቀሊሉ ማለት እዩ ክትድውለላ خلኻ ወይ ላወዳው ተቀበለካ ብዛዕባ መጻክ ተዛረባ خلኻ ምስ ዘለውዋ መደባት ኣደላድላ ክትቅጽል ትደሊ ጓል ኣንስተይቲ ተኾይና እዛ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ካብ ልባ እያ ተፍቅረካ እዚ ጥራሕ ኣይኮነን ዝሃብካያ ኮሜንት እንድሕር ደኣ ሃልዩ እዚአን ተስተኻኸሊ ክትብላ خلኻ ማለት እዩ ናይማን ካብ ትፈትዎ ሰብ ዝመጽ ሓሳብ ስለዝኾነ ቅድሚ ኩሉ ኣትሪዮ ቅድሚ ኩሉ ድማ ክትተግብሩ ትደሊ بأخا وجن دايم تأمبر كل جزء بكلمة يزسلف دحرة كله يتقبلون يا إذا زي فكرة هذاك أنا شتيجن بقالن كمان ما فكرتي بزح نيفقرك على تنزل زاربة بزحون كم زفكر إنز مثلا بزح نجرح قبر الكاخلاين كنت تزاربة النجر وين تتيق النجر بملو كل جزء كرم يزهبوا نجر له وي بيتسوي فقادوا لين يوم وي فلما زي أحقبر لني قال لك مش تمدر على رزقنا نتبس كل جزء يهلوانينا إذا لو ما عند تستزارب كوها 6 سنوات بتاع التاريخ خلاقن قبل بعض فكرت كقول نستيت إياه أنا حبتها 100% يرجع ذلك الله مالتيو حبيركم إنك سامو داتا عند حرص أنيكم خوينكم لايك بمقبار الرجع ذلي أكومنت تما 100 قطر صحفوا ليهم مساهم لزنا حوسن نايتيا أبقى على بخلا حسابكم أزاكمي كساب شعو سلام